السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بحلقة جديدة وشغلة بدها تعجبكم كتير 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 وتدعونا عليها. هي إنه شلون نساوي البريوش بالكريمة وبإيش بالتمر. كتير طيب، جربناه وطلع ممتاز كتير، وحبيت شارككم بالوصفة. سهلة كتير، ما بدها شيء. الشغل اللي يعني بدها اياك هو على بعضه من اوله لاخره شيء 4 ساعات من شغل، انتظار، وبعدين بالفرن. يعني بدها تاخذ شيء 4 ساعات حتى تاكلوا اطيب بريوش بالعالم وتدعونا عليه. المكونات بسيطة كتير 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 كتير. شو بدكم؟ بدكم 3 كاسات طحين، بدنا كاسة تمر مقطع شقف صغيرة طبعا بلا بزر اوعكم، بدنا كاسة كريمة هي هيفي ويب كريم، بدنا معلقة كبيرة خميرة، بدنا 3 معالق كبار سكر، بدنا بيضة واحدة خافقينها، بدنا معلقة كبيرة زبدة أو سمنة، بدنا 3/4 المعلقة الصغيرة ملح، وبدنا ربع لنص كاسة مي فاترة. هي فاترة. فهلا شو بدنا نبدأ نساويه؟ بنحط معلقة خميرة جوات المي، وبنحط معلقة سكر وبنحركها لحتى تتفعل الخميرة. بنحطها على جنب. بالوقت هاد بنضيف الملح للطحين، بنضيف سكر للطحين. هلا ننزل الآلة، نقفلها ونشغلها شوي. بنحط السمنة بحرارة الغرفة، بنحط البيضة، بنحط الكريمة كاسة، هلا بنحط شلون تفعلت الخميرة، طفت وصارت روي على الوش. هلا بنحطها هاي وبنعجن. بسم الله. هلا بنتركها 8 دقايق تنعجن مع بعضها. لقيناها ناشفة بنحط لها معلقة صغيرة مي فاترة أو الكريمة، بنشوفها إذا زبطت منيحة، وإلا بنرد نضيف لها معلقة صغيرة تانية كريمة، وهكذا حتى تصير طرية ولزجة. بس مو يعني ما بدنا إياها تلزق على كنارات الوعاء هذا، يعني الوعاء هي شايفينها هي. أو إذا لقيناها متشتشة يعني وطرية كتير وعم تلزق كتير كتير كتير، بنحط لها معلقة صغيرة طحين شوي شوي لحتى تمسك على بعضها وتصير العجينة الطرية اللي بدنا إياها. ما عم تلزق على الكنارات، شايفين شلون؟ هلا بنتركها مثل ما قلت لكم 8 دقايق بالتمام لحتى تنعجن منيح. بعدين بنغطيها بهالوعاء هاي، بنغطيها بنتركها شي ساعة بمكان دافئ حتى ترتفع ويزيد حجمها للضعف أو أكثر إذا بدكم. بعدين الخطوة الثانية إن شاء الله. خلصت. هلا القيمة شايفين شلون كسمة وحدها. هلا هاي بنبخها بشوية زيت ونحطها ونغطيها. بنرجع لكم بعد شي ساعة لحتى يتضاعف حجمها بمكان دافئ. طبعا لحالها بتنزل، شوفوا ما أحلاها. اللهم صل على النبي. هلا بنكبس عليها شوي مو كتير، وبدنا نقسمها 5 طابات، يعني 5 أقسام متساوية. لاحظوا شلون نساويها بقى. وبنعمل هيك، نعمل مثل حرف الواي، فبنحسبها هيك هيك، بعدين هي بالنص، بعدين هي بالنص.
ناخذ واحدة منهم، شوف شو بساوي، كبسها للنص، باخذ الحواف بجيبها للنص، تم هيك بعملها شوي حتى بدي ساويها طابة، بقدر هيك كمان ساويها، بجيب الكنارات للنص، بعدين بدورها هيك على الطاولة شوي، بحطها على هاي ورق فرن، بنغطيهم بعد ما نسويهم كلهم، نغطيهم لشي ربع ساعة لحتى يرتاحوا 20 دقيقة. بعدين بدنا أرجيكم شو نسوي بعدين الفن، بعدين أرجيكم إياه، لا تغيروا المحطة وكونوا خليكم على نفس المحطة. كما عم تشوفونا للأخير، لا تنسوا تدعونا. أوكو هاي هيك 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 للنص، لا تكبسون كتير، خلوهم يعني منفوخين شوي، ها لا تحطموهم تنسفون، تكبسون كتير، خليهم مرخرخين رخو يعني. هاي هيك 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 وهكذا، شايف شلون هيك، جيبون على النص، تكبسوا عليهم هيك على الورق تبع الفرن. هاي الورقة هاي كمان حنستخدمها، بدنا نحطها بالفرن كمان هذا الخبز تبع التمر والكريمة بريوش، بنحط ورق مثل هاد. هلا برجيكم وقت يصير جاهز حتى ما يلزق الخبز بالطنجرة ويسهل علينا نطالعه. هلا بغطيهم وبنرجع لكم بعد ربع ساعة إن شاء الله. مثل ما شايفين انتفخوا، اللهم صل شوفوا ما أحلاهم. هلا بناخذ واحدة منهم، نخلي الباقي مغطيين. أنا عندي هدول التمرات قسمتهم شغلة صغيرة، وعندي طنجرة مشان الفرن، بنحطه الفرن على 350 فرنهايت، بيقعد الخبز هاد هون ساعة لحتى ينفش، بعدين بالفرن لساعة، يعني حوالي 60 دقيقة حتى يرتفع ويسمر ويصير لونه حلو ومقرمش وأطيب منه. فنكبسها بيدينا ونساويه مستطيل طوالي. هلا بهي تبع قطاعة تبع الخبز بنساوي أصابيع نحيفة بنصه. شايفين شو عم بساوي؟ تم هيك بساوي للكل وحدة وحدة، وبورجيكم شو بنساوي هلا. هلا شو بساوي؟ بحط شوية من التمر، تحطوا هيك، لا تكتروا كتير، هلا هيك. بعدين شو بنساوي؟ بنعمل هيك، بندور على حالها، وبعدين بنضبطها هيك. بشوف شو بحطها هلا شايفين هيك ساويتها. هلا بحطها هون، بصفها على دور ما داير هون، بس هون قبل ما هلا بساوي هيك بدي احط ايش؟ بدي احط ورق تبع الفرن. طب هي ورق الفرن بجيبه بحطه هون، وبخ دور ما داير الطنجرة بزيت او بزبدة بدهنها منيح مشان ما يلزق الخبز. فاهم شلون؟ وهي بخليها لبرا طالع الورقة مشان ايه؟ مشان وقت يخلص الخبز بقدر بحمله بطالعه كله بهي.
بيفتح هيك بيمسك هيك الورقه وبيحمله كله بيطلع ولا احلى منه بصير. فاهمين شلون؟ وبالنص حساوي يحط كاسه وجللتها ورق الفرن، وهدول بحطهم على الكنارات. شوف شلون بحطوا على الكنار هون. هلا بجيب اخوه هيك حواليهم كلهم حتى تكمل الدائره. بعدين بغطيهم خليهم ينفشوا في ساعه زمان ما احطهم بالفرن. ويكونوا جاهزين للفرن شو بساوي؟ بدهنهم بفرشايه بشويه حليب وبرش عليهم سكر خشن، برش عليهم قبل ما احطهم بالفرن. 60 دقيقه، حوالي 60 دقيقه بالفرن لحتى تصير الحراره الداخليه تبع الخبز 200 ل 210 فرنهايت. هلا بنساوي غيرها نفس الشيء، بنكبسها بنساويها مستطيل. بنقطعها أصابيع. كمان نفس الشيء حط شوية قطع تمر. دورهم هيك على بعضهم شوي، بعدين بلفها. فاهمين شلون؟ هلا بحطها بالطنجرة. هي الطنجرة تتحمل الفرن، درجات الفرن العالية. خلصوا. هلا بنحط شوية تمر، كنارات بنلفها على حالها. بعدين بنحطها بالطنجرة تبع الفرن. ماشي الحال. هلا نتركهم ينفشوا ان شاء الله. بعد ما نغطيها ونرجع لكم بعد ساعة ونكون حمينا الفرن على 350 فرنهايت. هاي الحليب ندهنهم بعد ما ارتفعوا مشان يعطي اللون الذهبي. وهي سكر خشن نحط عليه. وإذا بدكم شوية تمر زيادة على الوش بصير. هلا بوشنا على الفرن على 350 لساعة زمان. يلا هلا وشنا على الفرن. بعد 45 دقيقة بنشوفه إذا اسمر كثير بنغطيه بهيك يعني ملحلح بفويل ألمنيوم مشان ما يسمر كثير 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 الوش يعني تبعه ل 15 دقيقة زيادة، يعني المجموع 60 دقيقة. طلعناه من الفرن، عجبة، ريحة خيالية، منظر بشهي. شايفين محلاه؟ سفنجي وطري وفظيع. نعمل هيك وهيك. الله أكبر تكبير. شايفين شو شلون؟ طري سفنج وطري. شايفين شلون؟ وهي عم بهرر منه التمر. شايفين هيك شلون جواته؟ شايفين التمر ما أحلاه. هش وناعم. نقسم واحد ثاني كمان وريكم جواته. شوفوا التمر جواته. شايفين؟ قطن جواته، قطن وهش ولذيذ. ان شاء الله تجربوه بيتكم يعجبكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.